مرحبا بكم مرة أخرى. غنحاولوا إن شاء الله نبداو la première partie ديال le cours, c'est la dérive du continent. Si vous voulez, la partie هادي, il s'intéresse beaucoup à l'histoire. À l'histoire, si vous voulez, c'est comme une introduction à la géodynamique interne. La géodynamique interne, lorsqu'on parle de la géodynamique interne, c'est une science récente. شي حاجة اللي ما كانتش شحال شي حاجة اللي جديدة. واحد لا سيونس, واحد لا ديسيبلين ريسونت اللي بانت غير مؤخرا. يعني بدات بيان سور مع فيجنر اللي غنشوفو في لو كور في تقريبا 1915. غتبدا لا جيوديناميك انترن, وغنبداو نهضروا على لا جيوديناميك انترن, tout ce qui est en relation avec le processus interne, bien les mécanismes internes du globe, tout ce qu'on va voir dans le cours, la tectonique des plaques, le magmatisme, les volcans. هادشي كله باش نفهموه كيخصنا نفهمو كيخصنا نهضروا على الارض من الداخل. لو ماغماتيزم خصنا نهضروا على الارض من الداخل, لي فولكون على الارض من الداخل, يعني تو سكي اون ريلاسيون افيك لا جيوديناميك انترن. وهذا هو اصلا لو بوت ولا لوبجيكتيف ديال هذا لو كور هذا ولا ديال هذا الموديول هذا. Alors la dérive du continent, bien sûr le cours va comporter 3 points. Alors on va commencer par une petite introduction. L'argument donné par Wegener, l'argument va en faveur de la dérive du continent pour supporter ou bien pour soutenir sa théorie, Wegener, la théorie de la dérive du continent. déjà قريتوها زحزحت القارات. لا فيجنر غيعطي لا تيوري, غادي يبروبوزي لا تيوري ديالو في 1900 تقريبا 1915. Il va donner bien sûr des arguments scientifiques. Il va se baser sur un raisonnement scientifique pour expliquer sa théorie. En fin de compte, c'est un raisonnement scientifique qui va commencer bien sûr dans l'explication comment la Terre, comment on peut comprendre les mécanismes internes de la Terre, les facteurs internes de la Terre, tout ce qui est en relation avec ce qu'on a déjà dit. ومن تما غنقدروا نكسبليكيو كاع بزاف ديال الحوايج. يعني نهضروا على لو ماغماتيزم, نقدروا نفهموا لو ماغماتيزم, نفهموا لي فولكان, نفهموا لي سيزم, نفهموا بزاف ديال الحوايج. كاع هادشي هذا سي كوم اون انتروداكسيون باش غير تعرفوا لو موديول بعدا علاش فين بغا يفيزي, فين بغا يهضر. يعني لو موديول كله علاش بغا يهضر. يعني الا كنا فاهمين لو موديول ولا فاهمين لو بوت ولا لوبجيكتيف من الموديول, نقدروا نتمشاو مزيان في نابورت, ماشي غير ماشي غير في لا جيولوجي, مي نابورت لا بيولوجي. اي حاجه خصني نفهم بعدا شنو هو لوبجيكتيف ديال اش كنقرا, داكشي اللي تنقرا اش باغي ندير به, ماشي غير نفهم لي فولكون علاش فولكون, علاش سيزم, اش غينفعني انا فولكون سيزم ماغماتي, باش نعرف انا اش تنفعني ديك الماغما, لا عرفت اش غندير بها. دونك سي كوم سا. C'est une introduction, ça fait. Alors, la dérive du continent. Alors, la dérive du continent est une théorie proposée au début du XXe siècle par le physicien météorologue Alfred Wegener. Bien sûr, Alfred Wegener, bref, il va tenter à expliquer entre autres, bien sûr, la similitude dans le tracé des côtes de part et d'autre de l'Atlantique. يعني في الأصل هو كان بغي اكسبليكي هاد لا سيميليتود, يعني هاد لا كونكوردونس انتر هاد لي كوت هادو اللي تيبانوا لكم هنايا. يعني عندي هاد لي كوت هادو, باردون, الوغ عندي هاد لي كوت هادو هنايا, هاد الشيء اللي كيبان لك هنايا مع هاد الشيء اللي كيبان لك هنايا. دونك الا لاحظتي مثلا من dans un premier temps راه كيبان ليا بلي كاينه واحد واحد لا سيميليتود اولا واحد لا كونكوردونس انتر سي دو كوت. يعني من هاد الجرب هذا, من هاد القنت هذا, ومن هاد القنت الاخر اللي من هاد لي دو تري اون نوار. الوغ هاد الشيء هذا اللي كان بغي اكسبليكي لينا الفريد فيجنر في الاول. يعني هذا هو ولا لاحظتي باللي هاد لا سيميليتود هادي ولا هاد التكمله هذه راه كاينه بارتو, كاينه هنايا مثلا ما بين l'Australie ici par exemple, on va voir ici l'Australie, alors ici et ici مثلا هاد البلاصه هذه هنايا مثلا, وعاوتاني ici et ici. دونك بحال قلتي بحال عندك واحد
بزاف. عندك مثلا طروفه ديال الشوكولات، ولا عندك واحد الطرف ديال الشوكولات هرستيه كامل وحطيتيه مثلا بديتي تجمع فيه. دونك غيكون ساهل عليك انك تجمع ما بين لي كوطي ديال هذيك ولا دوك لي مورسو المشتتين ديال ديك الشوكولات اللي عندك. دونك تقول فوالا راه هذا راه كيكمل لي هذا دونك هذا هو هذه هي لوبسيرفاسيون الاولى كاع qui a été observé par Wegener. هادشي هذا اللي كان شاف. دونك بيان سور هادشي هذا ماشي غير هادشي اللي يعطينا دي زارغيمون، ولكن هذا هو هادشي اللي خلاه انه يهضر هكذا، هادشي اللي خلاه انه يطونطي يكسبليكي هادشي هذا، فهمتيني. وغيجيو من بعد لي زارغيمون اللي عطا بيان سور، حيت في الاصل داي لوريجين داي لونتيكيتي من العصور القديمه، يعني من عهد ارسطو، من عهد سميتو من العهود القديمه، كانوا الناس كيتسائلوا على الاصل ديال لي كونتينون، على الاصل ديال الارض. يعني علاش الارض دايره هكذا، كانوا كيتسائلوا علاش الارض دايره هكذا، يعني علاش لافريك بالضبط كاينه في هذه البلاصه هذه، علاش لامريك دو سود كاينه في هذه البلاصه بالضبط، لي كونتينون لي مونتاgne كو فوا بوركوا اون لي كونتينون دو تيل كي يعني كيما هما دايرين هكاك، علاش عندي داك الجبل داير هكذاك، فهمتيني. دونك هاد الاسئله هادو وغيرها من الاسئله بزاف ديال الناس عطاونا دي اكسبليكاسيون، مي on n'a pas basé sur ils ont pas basé sur un raisonnement scientifique. يعني ما اعتمدوش على واحد الريزونمون سيانتيفيك باش يشرحوا l'origine ديال les continents, l'origine ديال les montagnes qu'on voit. Ils ont basé sur ce qu'on appelle le fixisme. Alors الحاجه اللي تنعطيكم لي بوين اللي تنعطي راه سي ليسونسيال بيان سور في لو كور. كيف ما قلت باللي لا بارتي ديال l'ADN des continents, c'est l'histoire. Alors, les anciens avaient une conception toute fixiste de la surface de la Terre. Depuis Aristote, on croyait que la Terre s'était formée par une série de grandes catastrophes. Il y a ce qu'on appelle le catastrophisme. Tout simplement, le catastrophisme est le contraire de ce qui est actuellement validé par la science expérimentale. On parle de l'actualisme. حاليا في الجيولوجي كنهضروا على l'actualisme. L'actualisme هو le contraire ديال la théorie de catastrophisme. Le catastrophisme c'est بحال قلتي شحال هادي كانوا كيعتمدوا على واحد التفسير ديال انه لي كونتينون كانوا هكذا. كيفاش كانوا هكذا؟ يقدر طاحت لينا شي حاجه من لونيفير، مثلا شي ميتيوريت طاحت ولا شي استيرويد اللي رداتهم دايرين هكذاك. ليسونسيال ما كانش عندها واحد ليكسبليكاسيون كي سيانتيفيك. ليكسبليكاسيون سيانتيفيك غادي تبدا مع فيجنر، وبليتو غتبدا مع فرانك تايلور. en 1910 فرانك تايلور غيقدر يكسبليكي، il va bien tenter à expliquer l'origine de ces continents. Mais ce qui est un peu compliqué chez la théorie de Taylor, c'est l'explication en fait. L'explication ديالو اللي كان compliqué، اللي كان ما مفهومش. اول واحد حاول يفسر هو فرانك تايلور. الوغ كانوا قبل الناس اللي قبل من فيجنر، مي قبل من تايلور، avant فيجنر ici vous constatez avant فيجنر كانوا بزاف ديال الناس، من بينهم مثلا سكو فوي ici جورج داروين، كاع هاد الناس اللي كتشوفوا هنايا. جورج داروين هو الحفيد ديال تشارلز داروين، اللي حاولوا يفسروا لنا هاد الحوايج اللي كنت قلت لكم، ولكن ما كانش واحد التفسير اللي علمي. يعني ديما كنا كنهضروا على لو فيكسيزم. هادشي هو المهم اللي خصك تعرف هنايا. الوغ من بعد شنو غيجيني فرانك تايلور هو اللي غادي يحاول يفسر ليا. الوغ il va bien tenter à expliquer l'origine de ces continents، ولكن ليكسبليكاسيون ديالته كانت بليتو كومبليكي. اللي غادي يجي من بعد من تايلور هو فيجنر، بيان سور بلا ما يعرف داكشي اللي كان داير فيجنر، بلا ما يعرف بليتو داكشي اللي كان داير فرانك تايلور. il va commencer à expliquer l'origine de ces continents. Alors Wegener observe la formation des bains cuistes. Les bains cuistes هما هاد الشكل ديال الثلوج ديال الثلج اللي كتشوفهم. il plonge sur la planche de la mer، يعني كي يطفون فوق الماء.
ها انت هاد لا سيميليتود هادي ما بين مثلا هاد البلاصه وهاد البلاصه هادي هي اللي بانت الفيجنير. شتيها هاد القنت هذا هي اللي بانت الفيجنير في الاول، عاد غتعطيه ديكلونشي هاد ليدي ديال لا ديريف دي كونتينون في دماغه، وغادي يقول فوالا فوق الخريطه مثلا راه يلاحظ الخريطه يبان لي هاد الشيء هذا بحال واش فهمتيني. بيتو غاديكلونشا ليدي في الدماغ ديالو، غيحاول يكسبليكي لنا لوريجين دي كونتينون. ليسونسيال بغيف عطيتكم غير واحد باش تعرفوا فين كنهضر. Alors, les arguments, les radis à Wegener, tout simplement, on va commencer par ces arguments. On voit bien sûr, à la théorie, pardon, à la théorie, 1900, plutôt 10 ou la 11 ou la 15, on dit 1900, alors on va dire 1915. Bref, هادشي هذا ما يهمنيش، لي زوستازي تخربيق ما كيهمش، ليسونسيال ما بغيناش غندوزو لي زارغيمون دو فيجنر نيشان. هنا تيهضر ليك على لي فورس، يعني لي زوستازي وكيفاش اعتمد فيجنر على الفيزيون ديال ادوارد سيوس اللي كانت قبل منه. لا تيوري دو بوم ليسونسيال ما تيهمنيش. اللي خصك تعرف بلي فيجنر عطانا عطانا des arguments باش يفسر l'origine de la des espèces. Le premier argument, c'est l'argument de parallélisme, l'argument du côte, l'argument morphologique اللي مسميه هنايا. alors l'argument le parallélisme des côtes هو اللي كنت قلت لكم قبيلات. يعني فيجنر كان بان ليه هاد لي كوت هادو ما بين هنايا، ما بين يعني ما بين لافريك شي راه بسيط، ما بين لافريك هنايا او لامريك دو سود، ما بين لو بول سود وهاد لو سود ديال لافريك. بارتو الا جاب الله جمعتي غتلقى هاد الحل هذا اللي عطا فيجنر. فوالا لا سوليسيون دو فيجنر. شتيها قال لنا فوالا راه ممكن هاد لي كونتينون راه كانوا بحال ما هكذا dans une époque par exemple. Alors la reconstitution de Wegener montre que toutes les masses continentales ont été jadis réunies en un seul mégacontinent, c'est la Pangée. Alors aujourd'hui on utilise une reconstitution plus juste de la Pangée, celle de Buard et Cole. Alors Malina, la solution اللي عطانا Wegener هنايا هي هذه اللي كتبان لك هنايا. شتيها دونك فاش غنجمع كاع هاد لي كونتينون ولا كاع هاد لي مورسو هادو مورسو ميغا كونتينون يعطينا واحد الميغا كونتينون هو لا بونجي، هي اللي عندي هنايا. وهاد البحر كامل كيتسمى بونطالاسا، هذا كامل كيتسمى بونطالاسا. كان بحر واحد، كان اوسيون واحد بليتو، من بعد غادي يتفرقوا كدا وهادي وغيعطيونا لي كونتينون اللي كنعرفوا دابا. كيفاش تفرقوا علاش تفرقوا ما تيهمنيش، حيت فيجنر ما جاوبنيش على هذا الشيء ديك الوقت. حاليا اللي خصني نعرف هو لارغيمون مورفولوجيك ولا لارغيمون دي كوت ولا دو باراليليزم اللي عجبك سميه. لو بروميير ارغيمون اللي عطانا فيجنر هو هذا. Pourquoi? Pour tenter à expliquer l'origine des continents qu'on voit actuellement sur Terre. Bien sûr, Dima, à chaque fois qu'on va citer ces arguments, on va expliquer ces arguments. Le but ou bien l'objectif اللي عند فيجنر هو يشرح لنا هذا الشيء، يشرح لنا باللي لي كونتينون واحد الوقت، يعني هاد لي كونتينون اللي تنشوفوا اليوم راه واحد الوقت كانوا ان سول بلوك. ياك هذا هو لو بوت ديال فيجنر. اشاك فوا نشوفوا لي زارغيمون اللي عطا راه كلهم راه في هذا لو سونس هذا، في هذا لوبجيكتيف هذا هادي. الوغ لو دوزيام ارغيمون سي لارغيمون باليونتولوجيك. ياك ما يهمنيش راه بارفوا كنفوت دي ديابو ولكن باش ما نكثرش الوغ الا جاب الله كنتو بغيتوني نديطاي في شي حوايج il suffit de لي دير في لي كومونتير، غنحاول نزيد نديطاي معكم في حوايج ولكن كنعطيكم ليسونسيال. الوغ لارغيمون الثاني سي لارغيمون باليونتولوجيك. الوغ لارغيمون باليونتولوجيك اش كيقول ليا بلي فيجنر بيان سور il voyage beaucoup، كان كيسافر بزاف هاد السيد. الوغ فاش كان كيسافر بزاف غادي يمشي ليا لو سود لافريك غيلقى فيه دي ريستو فوسيل،
لي ريست فوسيل هما لي فوسيل، يعني المستحاثات، يعني البقايا ديال نابورت ديال لي فيجيتو ولا ديال لي زانيمو، ولا ميم با ديال بون لي فوسيل او سونس لارج. غادي يلقى عندي دي فوسيل هنايا مثلا في هذا القنت هذا، غادي في هذا القنت هذا يعني في لافريك، في هذا البلاصه هذا الزرق اللي كيبان لك هنايا ها هو، مع هادي سي لي ميم فوسيل، هادو راه فوسيل وهذا فوسيل زرق بحال نفس لي فوسيل. عاوتاني غيلقى عندي فوسيل هنايا ويعاود يلقى عندي في هذا القنت هذا. هو الفواياج بوكو قلنا. ايوا افترض معايا باللي مثلا هذا المربع اللي بالغوز مثلا نفترضوا باللي ماموث مثلا، ماموث باغ اكزومبل، يعني اللي كتعرفوا لي ماموث مثلا، لقى مثلا فيجنير مثلا دي غيس ديال لي ماموث هنايا باغ اكزومبل، ولقاهم عاود هنايا مثلا. كنحاول نبسط. لي ماموث ils n'ont pas la capacité de traverser un si large océan. يعني ما يقدرش يدوز من هاد البلاصه هادي كامله، يعني من هنا حتى لهنايا ما يقدرش. دونك لا سوليسيون اللي غيعطينا فيجنير هو ان هاد الماموث هذا اللي عندي هنايا مع هاد الاخر اللي عندي هنايا راه كانوا عايشين واحد الوقت بجوج، وباش يعيشوا بجوج راه خص يكون هاد البلاصه هادي ديال لافريك، يعني هاد الجنب هاد لافريك لاصق ليا مع هاد القنت هذا. دونك فان كونط خصها تكون هاد لافريك كامل، هاد البلوك لافريك كامل لاصق ليا مع هاد البلوك هذا كامل. يعني لا سوليسيون اللي غادي يعطي فيجنير سي سكو هو يسي، هو اللي تشوفوا هنايا هو باش يجمع ليا هاد لي فوسيل كاملين. بيان سور لي زوتر اكزامبل، هو عطى بليزيور اكزامبل اللي عندي في هاد الكور هذا، بليزيور اكزامبل. ها هما لي زيكزامبل اللي عطا، ماشي الماموث، انا غير عطيت مثال. ها هما اللي قرا لي هاد السميه هذه. الو دي ريستو فوسيل تو سامبلومون اللي عندي كو سوا دي فيجيتو اولا ديال لي زانيمو، ما يهمنيش peu importe. L'essentiel que il a trouvé ce que il a trouvé des fossiles dans les deux côtés de dans une part dans le sud africain et dans une autre part dans le pôle sud ou bien le sud américain, peu importe. دابا تتجمع اللغتين بجوج كتخربق، ما علينا. ندوزو لو troisième argument هو l'argument climatologique. Alors l'argument climatologique c'est simple. Alors دابا شفنا deux arguments bien sûr donnés par Wigner pour soutenir sa théorie, bien sa vision. Alors le troisième argument c'est l'argument climatologique. Est-ce qu'il y a de l'argument climatologique? Bien sûr l'argument climatologique c'est en relation avec le climat. انا كتشوف لي ديبو غلاسيير تو سامبلومون. في هاد الارغيمون بغا يقول لك ديما نرجع معاك لهاد لي دو، هاد لا فيغور هادي، حيت غادا نشرح لك ونعطيك لا فيغور يعني شنو هي لا سوليسيون اللي عطا فيجنير. il a trouvé شنو لقى ليا في لو سود افريكان باغ اكزومبل، لقى لي في لو سود افريكان هنايا دي ديبو دو تيليت. لي تيليت هما دي ديبو bien sûr couvré par de la glace. ياك يعني عندي مثلا واحد البلاصه اللي عليها واحد الثلج، عليها دي كالوت غلاسيير، يعني بحال قلتي تلال ديال الثلوج. ياك هادوك التلال ديال الثلوج في واحد الوقيته الا كانت ليا فوق واحد البلاصه غتخلي ليا واحد لاطراس. هاد لاطراس هادي اللي غتخلي ليا كيتسماو لي تيليت تو سامبلومون، كيتسماو دي تيليت. ياك c'est les traces glaciaires, c'est les traces de la glace. قريتو في درتو في لا جيوديناميك اكسترن، هضرتو على لا glace، هضرتو على bien sûr le transport ou l'érosion par la glace، هضرتو على le vent، وهضرتو على l'eau، وهضرتو على la glace، وهضرتو على la gravité. Bien sûr la glace c'est aussi un facteur de transport, c'est aussi un facteur d'érosion. فاش كييرودي ليا لا غلاس واحد القنت، واحد لو سوبسترا ولا بو امبورط، كيخلي ليا دي زانديس ما كنعرفهم انا باللي راه كانت ما لا غلاس شحال هادي، واش دي مليون داني ولا نامبورط. ليسونسيال سي كو سكيل فا تروفي فيجنير غيلقى ليا دي تيليت
في لو سود افريكان ها هما غيلقاهم. هاد لي تيليت اوسي راه il va donner il va donner à Wegener l'orientation même pas l'orientation ديال داك سميتو ديال التباعد ديال هادوك الجوج ديال هاد الجوج ديال البلايص ما بين هاد البلاصه هادي هاد البلاصه هادي وهاد القنت هذا. الوغ هنايا القاليه دي تيليت هنايا في هاد القنت في السود افريكان وغيلقاهم في بزاف ديال القنات. غيلقاهم هنايا في السود امريكان وغيلقاهم هنايا عاوتاني في السود استراليان. يعني بور دير باش يقول بلي فوالا باش يقول بلي راه دون دي مليون داني راه هاد البلايص هادو كان فوقهم الثلج. بيان سور في لو سود افريكان راه ما تيطيحش الثلج. دونك لا سوليسيون يعني لا unique pour répondre à cette problématique, c'est d'imaginer l'état des continents dans un temps, dans le passé. C'est la reconstitution en fin de compte. Alors voilà, هادشي اللي غادي يعطيني هاد سميتو هاد لا سوليسيون هادي اللي عطاني فيجنير. دونك فوالا دونك ها لي كونتينون كي كانوا وها هما كي ولاو. علاش بازا على هاد لي ديبو غلاسيير bien sûr. Alors c'est ce qu'on a ici. Alors on observe sur certaines portions des continents actuels des marques de glaciation datant d'il y a 250 millions d'années. Alors indiquant que ces portions des continents ont été recouvertes par une calotte glaciaire. Alors voilà. Alors la ressemblance des masses continents dans un sens à la répartition des dépôts glaciaires datant d'il y a 250 millions d'années ainsi que une direction d'écoulement de la glace. Vous voyez, il y a bleu rouge, ainsi qu'aux directions d'écoulement de la glace relevées sur plusieurs portions, sur plusieurs provinces, bien sûr, sur plusieurs territoires, c'est ce qu'on a déjà expliqué. La répartition selon la géographie actuelle montre la zone glaciaire. Alors voilà, هادشي اللي قلت لكم هنايا. شنو لقى لنا فيجنير؟ لقى لنا دي ديبو ديال لا كلاص راه كانوا راه ماشي لقاهم، راه لافريك راه ما كيطيحش فيها لا كلاص. لقى لنا دي تيليت راه كيف عاودت لك هنايا ها هما ها لي تيليت هما هادو شتيهم غيلقاهم ليا في لافريك. هاد لي تيليت هادو راه سي لو ريزولتا دو فروتمون دلا كلاص ماشي دلا نيج دلا كلاص. هذاك لو فروتمون هذاك الاحتكاك ديال لا كلاص مع لو سول مع لو سوبسترا نابورت كيل سوبسترا. هذاك الاحتكاك راه كان في لو باسي. يعني هاد البلاصه هادي راه ما كيطيحش فيها الثلج، بالتالي ما كيطيحش فيها الثلج لا سوليسيون بلي هاد البلاصه هادي كانت لاصقه ليا مع هاد القنت هذا. فهمتي؟ راه ديما كيف قلت لك في الاول Wegener, il va tenter à expliquer quoi? À expliquer l'origine de ces continents. Yani, il va expliquer d'une autre vision que les continents, dans le passé, ils ont été un seul bloc. كانوا bloc واحد ها هو. يعني à chaque fois في غتلقى les arguments ديالو غتلقاهم ils poussent ou bien ils vont accentuer ce point-là. واش فهمتيني؟ Donc c'est logique, il est plus qu'improbable qu'il ait pu y avoir glaciation sur des continents se trouvant dans la zone tropicale, Sud et Afrique et Inde. Alors de plus, il est anormal que l'écoulement des glaces dans le sens est indiqué par les flèches se fasse vers l'intérieur d'un continent. Alors داكشي اللي كنت شرحت لكم بلي هاد ليكولمون هذا ديال لا كلاص ليكولمون ديال لا كلاص راه حتى هو يخلي ليا سيغتان تراس. هذاك الشيء اللي كنت شرحت لكم غيعطيني لا ديريكسيون دو on va dire séparation de l'Afrique et de l'Amérique du Sud avec le sud avec le continent polaire yani du sud de la planète. Alors voilà. Alors les arguments, les autres arguments de Wegener, l'argument sédimologique. Alors on va finir نسالي هاد لا فيديو هادي باش نديرو نوتر فيديو باش ما نكثرش.